ايه ده يالا؟ انت يالا منكاش ولا دومة؟ انت يالا انت بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ انت بتضربني كمان؟ ايه ده؟ بتعمل ايه يالا؟ ايه الواد فاتح المطبخ وعمال ايه؟ يا راجل ايه اللي انت بتعمله ده يا دومة؟ طلعت الحاجات كلها والمعالق. انت يالا ولا دومة يا خرابة؟ يلا بطل يلا نكش يلا بهدلت الدنيا. ولا دومة يا سلام، انت عارف ان ده غطا الازازة؟ يا ابن اللذينة ملكوش حل انتو. ملكوش حل. عارف ان ده غطا الازازة يا لئيم.